زعما والله الا راكم عائلتي، راكم ماشي غير عائلتي والله العظيم حتى اكثر. 24 فبراير ديال 2020 كان هو نهار كبير في حياتي، حيت تزاد فيه قصي وانا وليت une maman، ودزت من ساره اللي ما عندها عقل واللي غير كتلعب واللي مازال كتقرا une maman. المسؤولية ديالي يكون عندك وليد. بزاف د الحاجات تبدلوا في هاد 4 سنين. دابا قصي اليوم كمل 4 سنين، كمل 3 سنين ويبدا في 4 سنين، ياكو 2020 دابا 2024، يبدا في 4 سنين. هاد 4 سنين ما تخيلوش علاقتي مع قصي. قصي كان واحد السبب ولا واحد العامل اللي كيخليني نوقف ونتقاتل على ودو. شوفوا، انا ما بغيت نقول حتى شي حاجة خايبة حيت اليوم زوين ضيق. انا ما عمرني ما كنقول شي حاجة خايبه، ولكن بغيت غير نقربكم شوية من علاقتي مع قصي وشنو دوز. انا ولدت هذه 4 سنين، كان في عمري 25 عام. اللهم لك الحمد، عشنا انا وياه بزاف د الحاجات الزوينين اللي مازال كنعيشوهم اليومين هذا، كيما عشنا بزاف د الحاجات خايبين عاشهم surtout قصي على عمر صغير. وعرفتو كان كيبقى فيا بزاف د المرات، اقسم بالله الا كان كيبقى فيا. ولكن في الاخر شنو كنقول؟ كنقول الحمد لله اللي قصي ربي عطاه une maman بحالي. والله ما تنشكر راسي، ولكن انا عارفه قصص الناس وتحطوا وتعاودوا ليا وتلاقيتهم، وزعما عارفه راسي شنو كنقول لكم، شنو درت على ودو. وكما هو ربي عطاه ليا باش كان واحد السبب اللي انا اليوم عليه، اللي انا اليوم بفضل قصي باش انا كاينه هاد ساره، ساره الضحوكيه الخدومه، كنعاون الناس وخا يأذيوني ما كنردش الاذية حتى شي واحد على وجه ولدي فقط. ولكن شوفوا، ربي كبير، الحمد لله. عرفتوا ما اجمل عوض الله؟ اقسم لكم بالله الى كل حاجة خيبه عاشها قصي ربي عوضوا عليها بمئات الحاجات الزوينين، اللهم لك الحمد. علما انه باقي صغير، مازال يكبر وربي يعوضو اكثر واكثر. ما اجمل عوض الله. وحق الله هذا ال message هذا ديال ما عمركم ما تقنطوا ولا تيأسوا. رحمة الله كبيرة واسعة. وشوفوا، كونوا غير زوينين، ديما كنقولها لكم، كونوا غير قلبكم زوين ونيتكم زوينة وصبروا، والله ربي تيعوضكم. تصدموا تصدموا، اتبكيو من عوض الله. السلام عليكم حبايبي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما تنساونيش ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات الزوينين، هكذا كتدعموني، وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم. ومع فيديو الجاي ان شاء الله، شكرا لكم.